بون كيما رانا نشوفوا لي دو شامبيون تاعنا عاودوا قلبوا بلايصهم كل واحد قلب بلاصه تاع الاخر وراهم دركا يريغليو في لي فورماسيون يريغليو في لي تاكتيك دو جو باش يلعبوا دوزيام ماتش تاع لا فينال. وفي هذا الماتش فاناتيك هو اللي حيرسوفيه هو اللي يا دوميسيل تسمى فاناتيكوس درك حيلعب بالبلو وايمن جالاكتيكوس هو اللي حيلعب بالبلون. فريمون ما على بالناش واش قادر يصرى الماتش هذا قادر تتقلب درك قادر السيناريو اللي شفناه في الماتش الاول يصرى كومبليتمون انفيرس كوم قادر يزيد يدوميني قال فاناتيكوس اسك راح يدوميني ولا راح يولي له ايمن وراح يولي له جالاكتيكوس. هذا السسبانس راح نشوفوه في الماتش الجاي. خاوتي كاينه حاجه واحده اخرى اللي جوار تاع فيفا جميع واحد يلعب فيفا عندنا في الويكاند ليغ كاينه واحد العفسه نلعبوها في الويكاند اسمها الويكاند ليغ فريمون انتونس فيها 30 ماتش لازم تلعبهم ولازم تريغلي روحك بلي تاكتيك بكل شيء. عندك في الموند يلعبوها بزاف عباد وكاين كلاسمون كبير يتكلاسا بالليليت بالجولد بالسيلفر كاين كلاسمون كبير. فاناتيكوس اللي راهو في لا فينال اللي راكم تشوفوا فيه هذاك كلاسا توب 100 في الموند كلاسا مع لي 100 بروميير في الموند وهذه حاجه كبيره بزاف. خاوتي نورمالمون تصفقوا له على هاد توب 100 في الموند خاوتي صفقوا له قبل الماتش. بون كوراج لي شامبيون تاعنا. وكي حكينا على فاناتيكوس كاس توب 100 جالاكتيكوس خطره اللي كانت تشوفوا التورنوا اللي دارتها فونتا تاع فونتا ماسترز داروا لا فينال تاعها في دبي وراح جالاكتيكوس دار لا فينال تاع فونتا ماسترز في الجزائر وراح كمل لعب في دبي على شامبيون تاع الموند اللي داو تما فونتا ماسترز بارتو في الموند راح لعب معاهم في دبي. ما كي كنت نقول لكم لي دو شامبيون تاعنا عندهم بالماراس بزاف قوه ماناش غالطين. كما رانا نشوفوا لو ريتم تاع الماتش تاعنا هذا راهو بلو لون على لو ريتم تاع الماتش اللي فات تما راهو بوكو بلوس تاكتيك كثير مليح من بوغبا حكمها اوغو لوريس. دركا اللي تيرا هو فاناتيكوس باسكو كيما قلنا دركا يتبدلوا لي كولور تاع لي زيكيب دركا اللي تيرا جالاكتيكوس باسكو لو بلو دركا هو فاناتيكوس دركا فاناتيكو اللي دار هاد لاطاك. اوزمان ديمبيلي قلبها ديريكت لبوغبا مبابي نحالهم لا ديفونس مليحه بزاف من جالاكتيكوس ولعب له ديريكت كونتر اتاك مع نحاها عاود ديريكت ولا الميليو غريزمان صح مليحه ديفونس بزاف من فاناتيكوس هادي. بوغبا غريزمان بوغبا اونكور راح غريزمان على الجوش اوفرتور ديريكت ديفوندها مندي مليحه بزاف من جالاكتيكوس هاد لا ديفونس باسكو لازمك تايمي ميم هاد لي كورنر ماهيش كيما بي اس فيفا لازمك تايمي لازم تكليكي او بون مومون كيما تكليكيش او بون مومون يقدر يماركيها. اوسمان ديمبيلي اوفرتور ديريكت جبدها كيمبيمبي صح ماتويدي غريزمان قال لي كان اور جو نو ما كانش اور جو ماتويدي بوغبا نغولو كانتي مبابي غريزمان بوغبا مبابي ماتويدي. عندنا جالاكتيكوس راهو فري هذا الماتش باين جاي شويه سخون ان شاء الله تكون في سون فافور باش نشوفوا ماتش ومن بعد نشوفوا التروازيام ماتش يكون ديسيزيف باش تكون فريمون سخونه بزاف. كانتي بوغبا ماتويدي مبابي غريزمان دراك باك مبابي اونكور غريزمان ديفوندها بالبيان. فاناتيكوس راهو يلعب في الميليو كونتر اتاك هرب غريزمان من فوق راح غريزمان فاس مع الجارديان تيرو مليحه بزاف من الجارديان تاع جالاكتيكوس. غريزمان اوسمان ديمبيلي اوفرتور ديريكت بوغبا نغولو كانتي مبابي غريزمان مبابي مليحه بزاف كونتي اوسمان ديمبيلي بوغبا هرنانديز بوغبا تير ديريكت بلا غوش مليحه بزاف من لو بلو سي فاناتيكوس. غريزمان اوسمان ديمبيلي ماتويدي اوسمان ديمبيلي encore ouverture direct
مليحه بزاف. شوف هذا الماتش راهو انتونس ايماجينابل. فارابي بوجبا تير ديريكت جبدها. هاد لي تير ديريكت فيفا 19 راهم بزاف اوبي، راهم قويين. دركا في لاكسيون اللي فاتت كان مبابي وحده بالك ما شافوش، تيرا ديريكت. كونتي ماتويدي غريزمان بوجبا غريزمان اونكور نحالو لا باس في الميليو. هذه حاجه مليحه بزاف. فاناتيكوس راهو يسي ياتاكي، راهم كيزو. شوف عباك فاناتيكوس راهو ياتاكي سون بيتي، ودركا غالاكتيكوس راهو فريمون مهوديه في لا ديفونس. اسك راح يهوديه باه من بعد يدور عليه، اسك راح يهوديه ومن بعد يمركي له يغلق، ما على بالناش. هذا السيناريو اللي حصل في هذا الماتش ما نقدروش نعرفوه. هرنانديز ماتويدي غريزمان صحا جبدها مندي، نقولو كانتي عثمان ديمبيلي بوجبا دوبل كروكيتا مليحه بزاف. جبدها الجارديان تاع غالاكتيكوس. كروكيتا راه شويه اوبي العام هذا. كاين الناس يديروا بالدوبل بالتريبل كروكيتا، كاين اللي يدريبليو من الكورنر وبلي كروكيتا حتى وين يطلع للبور. صح نقولوا كانتي ومتيتي بوجبا عثمان ديمبيلي كونتي بوجبا كونتي ماتويدي غريزمان. وي مليحه بزاف. شوف لاطاك كانت قوه تير قوه، ولا ديفونس عندك ديفوندها او مليمتر بري، او دار طاك الكليك هذاك او كليك بالكاري ديفوندها له قد حاجه مليحه بزاف. هذه بوجبا غريزمان اوفرتور ديريكت جبدها الكارديان. صح عاود ريكيبيرا غالاكتيكوس البالون، راهو في الميليو. عثمان ديمبيلي بوجبا غريزمان مليحه لا ديفونس. شوف عباك قاعدين يصراو دي زاكسيون كيما لا ديفونس كيما لا تارك، راهم في زوج قاعدين يديروا عفايس بزاف قوه. غريزمان بوجبا راهو غير يهولدي بوجبا. مبابي طونطا يديري بلي علال وكانت مليحه بزاف. وشي قراه فريمون قراه اي من هنا ونحاها له. عثمان ديمبيلي مبابي عثمان ديمبيلي كونتي عثمان ديمبيلي قوه. الكارتيان يقولوا ريس قلبها هذا الماتش. صح مبابي هرب على من فوق. بوجبا غريزمان عثمان ديمبيلي ونحالهم لا ديفونس. كيم بيمبي عمك او قاعد يريسكي شويه وقاعد يطلع في لا ديفونس، مي قاعد راهو الله يبارك تري افيكاس بها. هذاك كان ريسك انك تطلع كيم بيمبي حتى تم، بصح لحد الان راهي صالحه لا تكنيك تاعو، وراهو يطلع في لي ديفونسور وراهو يديفوندي بهم بيان. عندنا بوجبا من بوجبا لبوجبا. صح يا عثمان ديمبيلي هرب وحده وجبدها يقولوا ريس مانيفيك. واش قاعد يصرى قلبها. دنا شوف خاوتي ورا ما يمشي كورنر. دوك نحكي لكم على كاينه اوبسيون جديده العام هذا فيفا 19 ما كانش كاينه في فيفا اللي فاتوا. هي كاينه اون سيرفاس تاكتيل في لامانه تاع البي اس 4 تقدر تدني بها الجارديان، تقدر تقرا له اسك حيتيري في لا غوش ولا في لا دروات، انت تدي الجارديان لا غوش ولا لا دروات. وسي بور سا من الصباح والجارديان كان تري افيكاس. تسمى الجارديان ما تخيلوش كيما بي اس ولا كيما فيفا. ديزولي قالوا لي دركا باللي بلا سيرفاس تاكتيل انترديت، راهو كان بالار 3 دركا سيليكسيوناه وبوجا. تسمى يكليكي على الار 3 يسيليكسيونا الجارديان ومن بعد يبوجيه ديريكت. هذه وشرب ويقعد معبز كما كنا نقولوا. هذه لوبسيون جديده تاع فيفا 19 باسكو بكري لي جارديان كانوا فول اوتو ومن بعد تبدلت الحاله. دركا فيفا اللي فريمون لازم تكونترولي كل شيء، لازم تكون كونسونطري 100%. صح بوجبا عندنا غريزمان هرب كونتر اتاك. اسك راح يماركي ولا راح يديفونديها له؟ سي بون فاران كيمبيمبي قاعد يديروا في لابريسيون، اسي يديروا لابريسيون باه يعاود ريكوبيريها تما ويعاود يسي. صح بوجبا مبابي صح عاود ريكوبيريها. رانا نشوفوا في لافان تاع البروبيير بيريود تاعنا تاع هاد لو دوزيام ماتش تاع لا فينال خلصوها 0-0. قلت لكم راح يتبدل السيناريو، قلت لكم راح يتبدل الريتم، ما يبانوش خلاص لي دو جوار اللي لعبوا البروميير ماتش. هاد الماتش راهم خلصوه 0-0. يظهر لي ماتش ايكيليبر بزاف ايكيليبري، وان شاء الله نشوفوا حاجه بزاف قوه في الدوزيام ميتون. صح عندنا غريزمان ماتويدي بوجبا مبابي كيمبيمبي من كيمبيك بيزاد ولا بوجبا ماتويدي بوجبا مبابي غريزمان ديفوندها ماتويدي قاعد يديفوندي تري بيان. والله راهم كي لا ديفونس كي لاطاك قاعدين يلعبوا تري بيان الله يبارك. كونتي فاران هرنانديز غريزمان
غريزمان ماتويدي، من ماتويدي راحت لمبابي، مبابي غريزمان، فاران حالو ديريكت ريكوبيراسيون بزاف مليحه. عندنا مبابي راح غريزمان علال صح كروش نحالو عاود ريكوبيراها بوغبا، فاران صح. الجوار تاعنا الميليو راهم يلعبوا واحد اللعب في الميليو الله يبارك قلبوها. غريزمان ينارداز، غريزمان ماتويدي، مبابي، بوغبا، مبابي، اوه مانيفيك، اوسمان ديمبيلي، ماتويدي، مبابي، اوه باك شعرت ماركا فريمون شعرت ماركا البيت. اوسمان ديمبيلي، غريزمان، بوغبا، غريزمان، بوغبا انكور، كيمبيمبي ريكوبيراها فاناتيكوس وبعدها في وصل دوكا اون باس بزاف مليحه. ماتويدي راح غريزمان راح عند الكارديان ديريكت جبدها ايغو لوريس صح. ايغو لوريس، فاران، كيمبيمبي، مبابي، بوغبا، مبابي، بوغبا، غريزمان، اوسمان ديمبيلي شعرت ماركا البيت مانيفيك، اون شانس بزاف قوه وملعوبه بزاف مليح. اوسمان ديمبيلي تيراها عاليه فاتت فوق لي بوا. فاران، من فاران راح ديريكت ايرنانديز، مبابي ريكوبيراها مي خرجت، كانت فورت لا باس كي خبطت فيه خرجت. ماتويدي، غريزمان، ماتويدي، من ماتويدي راحت لبوغبا ديريكت لمبابي، كونتي، مبابي، بوغبا، غريزمان، من غريزمان بوغبا، اوسمان ديمبيلي يتيرها فوق لي بوا. يا راجل كراف راهم 0-0 لي شونس يتقلبت. هذه كانت اورجو، ديزولي قالوا لي بلي هذيك لا شونس كانت اورجو. بوغبا، كيمبيمبي، فاران، مندي، نقولو كانتي، بوغبا، غريزمان صح. قراها تري بيان عبال كون ما طلعش الديفونسور كانت تفوت ديريكت لغريزمان تحت. إرنانديز صح. لي جوار تاعنا داروا بوز. راهم يديروا في لي شونجمون، دخل فيكير، دخل كينغزلي كومان يلي تري رابيد. غريزمان دخل فيكير في بلاصه بوغبا. لي شامبيون تاعنا يعرفوا بالهم واش قاعدين يديروا. غريزمان جبدها الكارديان يحا بزاف. غالاكتيكوس راهو يطونطي دركا كيما كنا قاعدين نشوفوا بريمير ميطون كان يطاكي فاناتيكوس اكثر من غالاكتيكوس، ودركا صار العكس، صار توتالمون العكس في الدوزيام ميطون. كينغزلي كومان شعره عدد جيستس قدام البوطو الثاني. ايغو لوريس، مبابي، فيكير، مبابي ريكوبيرها له في الميليو، كونتي، مبابي، غريزمان، بوغبا ريكوبيرها له في لا ديفونس، راهو طلع شويه لا ديفونس تاعو ريكوبيرها بريسك في الميليو. امتيتي، فاران، من فاران نقولو كانتي، كينغزلي كومان، فيكير، ماتويدي، إرنانديز من تحت. راهم قاعدين يلعبوا في المايند جيمز دركا، واحد ما قدر يعطاكي الاخر، راهم جوست يتومبوريزيو حاكمين البالون يباسيو ويحوسوا على لي سوليسيون صح. ديفندها بالبيان قلت لكم راهم في الميليو كل واحد حاكم البالون، راهم يلعبوا في لي باس، راهم يشونجيو في لي تاكتيك، راهم يشونجيو في لي فورماسيون يحوسوا. مبابي اي لو بروميي بي من فاناتيكوس. شكون اللي ماركا؟ فاناتيكوس اللي ماركا لو بروميي بي. راهم 1-0. سامحوني تلفت لي شويه لي دو سيكيب فرنسا. سيتي ان تري بو بوت تيرها بالاكستيريور. مبابي، كيليان مبابي تير بالاكستيريور، لا ما كتبنيش ربي من خارج الكاري 18 مش من داخل. راهم يشونجيو في لي تاكتيك،
دوك اللي رابح عنده واش يخسر، راهو 1-0 تما قادر يدي ديريكت لا كوب. الاخر راهو ما خسر والو. وكل واحد كيفاش يجيري دركا. قلت لكم كيما قلت لكم واحد كيعود رابح دركا تسمى عنده ما يخسر، يسي هولدي هذاك الربح ديك يسي طومبوريزي، يسي يحكم البالون، يسي يطول على قد ما يقدر باش يربح. والاخر درك جالاكتيكوس دوك يسي يعطاكي لي باس لي تير دركا تسمى ما خسر والو، لازم يعطاكي كلشي، لازم يقلبها هذا. الا كان حاب يولي ويمد روحو الطروازيام اون شونس باش يلعب الطروازيام ماتش. مندي بوغبا مليحه بزاف، شعره نحالو دوجو على كون خلالو اون فراكسيون سكوند كان يتير ينتير بزاف هو بوغبا سير. صح فكير مبابي كومان عاودوا له بها. كينغزلي كومان كاينه كوفرون الفاناتيكوس. غريزمان امشيها بمبابي لعبها 3 كثير. غريزمان صحة نقولو كونتي. كينغزلي كومان فكير ماتويدي نقولو كونتي راهو يهولديلو في البانو باسكو على بالو كون يخلي شونس كونتر واحد بالنيفو تاع جالاكتيكوس كون تغلط تمدلو البانو او يماركيلو. سي بور سا راهو يهولدي، راهو طومبوريزي يسي يحكم البانو، ما يهمش لكن يماركي ولا ماركيش باسكو راهو رابح يسي يحكم. تغلط مع جالاكتيكوس دركا يهربك. نقولو كونتي ماتويدي كيمبيمبي فاران هرنانديز. من هرنانديز فيكير نحالو في الميليو. شوف هادي لا شونس كون يوتيليزيها يمد روحو شونس كبيره. صحه مبابي تقلبت. مانيفيك سيناريو ماهوش نورمال فريمون. جالاكتيكوس شوف لعبوا فيزوش بيان مي جالاكتيكوس ما عندوش زار فري. هاد لا فينال ما كانش خلاص مع جالاكتيكوس. صحة لا دانيير اتاك هذه هي بوغبا غريزمان. ما تقوليش او ماي جاد 1-1 ايغاليزاسيون على 92 مينوت. دركا هكا يروحوا دركا يلعبوا برولونغاسيون. اسك على بالكم باللي قسما بالله سيتي لا ديرنيير اتاك كون ما ماركاش هادي كنا نقولوا فاناتيكو شامبيون تخلص تورنوا يخلص اليوم. دركا كي ولا له دركا كلشي على برولونغاسيون. لا كان زاد ربحوا برولونغاسيون كاين طروازيام ماتش وهذاك طروازيام ماتش هو اللي حيكون ديسيزيف. تسمى السيناريو دركا او زي اخر ويتقلبت. خوتي مادام في لي ريغلاج مادام حيلونسيو البرولونغاسيون نقولوا ميرسي بزاف لكيمو. كيمو اليوم هو اللي اورغانيزا التورنوا تاع فيفا واورغانيزا التورنوا تاع ستريت فايتر. خوتي الا كان تقدروا تصفقوا كيمو انا شوي ساتيسفي. ما باليش على عجبوني دي ماتش سيرتو كيفاش خلصت عجبتني. فكير ماتويدي مبابي encore مبابي نقولو كانتي فاران كينغزلي كومان كورنتين توليسو نقولو كانتي فكير ماتويدي فكير غريزمان نحاها عباك شوف وخلاه يتيري كانت مرك عباك واحد الحسابات سيدي ميليمتريك الحساب اللي قاعد يصرا. عطون بالك غريزمان هرب غريزمان مليحه بزاف مليحه. طومبوريزا بها دو فوا خلى لا ديفونس تيليمينا مليحه اوفرها والاخر قراه فريمون فهموا. صح كيمبيمبي الماتويدي من ماتويدي نقولو كانتي طوفان دخل طوفان مقولكش مبابي كينغزلي كومان فكير الكينغزلي كومان راهم اتاكي علال. صحا فاران فكير ماتويدي مبابي غريزمان فكير
من فيكير راحت للطوب 20. اوه جاست تكنيك بزاف من بعد ما باليش صار غلط بالك. كومان راهو عباك والله كانت بزاف دونجوريس. كومان علاه تشوف فيه قاعد يجري هكا والغاشي تعبان باسكو هو يلي فري دخل ولا 80 مينوت ولا سي بور سا كومان يبان بزاف رابيد الجماعه. صح فيكير باس ديريكت عند نقولو كانتي من نقولو كانتي كينغزلي كومان نحاها له بدون فاصون بزاف مليحه. جاب ديفونسور من المليون نحاها ديريكت. صح عندنا كيمبيمبي نقولو كانتي مبابي بين فيكير نو تومبوريزا. صح منيحه بزاف. فيكير في كروش يا غريزمان شوفوا قسما بالله بزاف. مانيفيك خوتي صفقوا على هاد لاكسيون كانت بزاف قوه بزاف مليح خوتي. راهي تقلبت رانا في برولونغاسيون راهي مخلطه طوليسو. خلصت البريمير برولونغاسيون دركا راح نشوفوا دوزيام برولونغاسيون. صح دوزيام بيريود تاع برولونغاسيون تاعنا عندنا كيمبيمبي نقولو كانتي ماتويدي ولا لا ديفونس امتيتي المندي من مندي ماتويدي خوتي راهم يطومبوريزي عباك واش يقدر يدير دركا اي مايند جيم والله بيور مايند جيم. يبقى يسنى يبقى يباسي الاخر حتى يدير غلطه يحب يبريسي في الميليو ولا يلقى لو كولوار يلعب فيه تما دركا لاطاكون راهو يحب ياتاكي والديفونسور راهو يكمل يلقى لي سوليسيون. صح واش راه هرب غريزمان كونتي طوفان فيكير ريكوبيرا هارو في الميليو نقولو كانتي طوفان نقولو كانتي انكور ماتويدي فيكير مبابي. صح طوفان واش حيدير صح بزاف مليحه طومبوريزا بيها وشي الديفونسور بقى واقف معاه عبا كون اليمينا الديفونسور هذاك 100% كانت ماركا سور هذه. مبابي صح ريكيبيراسيون فاران غريزمان فيكير صرا اور جو كان اور جو. سي لا 113 مينوت راهي الله يبارك. داك الغاشي يبداو يعطاكي وطومبوريزا وداك باش ما يروحوش لي بينالتي دوك يبداو كومان مبابي مليحه بزاف. ميم لا ديفونس لا فاصون تاع ديفوندها مليحه. دراك باك مبابي كونتي كيمبيمبي مبابي نحالو وقف معاه ديريكت وقف لونغل بارفي بين يحيلوا البالون. صح امتيتي الارنانديز من ارنانديز ماتويدي فيكير كينغزلي كومان. عباك شوف قراه كان على بالو بلي حيديرها راح وقف في البلاصه اكزاكت. صح طوفان ماتويدي عندنا فيكير عاود ريكيبيرها له في لا ديفونس خوتي اتاك باتاك ياتاكي ينحيلو هذه هي. نقولو كانتي غريزمان سي بون عاود ريكيبيرها له في لا ديفونس كيمبيمبي مدها ديريكت الفوق عند مندي راحت لعند طوفان ماتويدي فيكير نقولو كانتي مبابي غريزمان فيكير راحت الفوق لعند طوفان اوفرتور ديريكت الجارديان ديجاجاها نقولو كانتي ريكوبيراها للوتر جوار ماتويدي نحاها. اخلص الماتش رايحين نروحوا بينالتيات. كرانا كامل نكرهوا لي سيناريو تاع لي بينالتي دركا ما على بالناش شكون اللي راح يفوت. فاناتيكوس هو اللي حيمشي البينالتي الاولى. غريزمان ايا خوتي ديروا لنا الحصه يا البينالتي الاولى تماركات. الدوزيام بينالتي بغريزمان غالاكتيكو جبدها 1-0. عندنا فاناتيكوس راح يزيد يمشي دوزيام بينالتي جبدها عندنا واحد ماركات واحد 13 كوني ماركي دركا ايغاليزاسيون عندنا وحده ماركي وحده راتي. فاناتيكوس ماركا لو بيت
غالاكتيكوس بفكير، فكير صحا من فكير دركا فاناتيكوس كينغزلي كومان تمركت. دركا غالاكتيكوس بكيليان مبابي، كيليان مبابي تمركت صحا. عندنا فاناتيكوس بكورونتان توليسو، كورونتا راهو يحرك له في البوزيسيون تاعو، في لا بوزيسيون توليسو جبدها فاناتيكوس الى راتي ان بينالتي. امتيتي غالاكتيكوس سي بون خاوتي، راهو ولالو في السكور ودركا لو تروازيام ماتش هو اللي راح يديسيدي. خاوتي صفقوا على هذا السيناريو اللي صرا، صفقوا كان راح يتيليمينا على 92 مينوت، على 92 بدل لا تاكتيك، بدل لا فورماسيون، اتاكا طونطا كل شيء، خلى كل شيء يطلع وراح برولونغاسيون. من البرولونغاسيون بلي بينالتي زاد مد روحو اون شونس لان تروازيام ماتش، ودركا في لو تروازيام ماتش ما راح تصير لا فينال تاع الصح. خاوتي ريحوا معنا ستي توند، انا نروح دقيقه بتيت بوز ونولي.